السلام عليكم. دونك دائما مع لينيفير بلس. اذا اللي مزيان في هاد لي مانيول ديال لينيفير بلس يعني في كل لوسون لا فان ديالها كيكون دي ميثود اي تكنيك، يعني كيفاش كنحلوا دي بروبليم اللي هما مرتبطين بهذا الدرس. اذا باغ اكزومبل انا غنركز على 36 و 37 لا دوزيام اني لاديسيون اي لا سوستراكسيون. عندنا 7 sur 6. اذا ليكزارسيس 1 وكاينين لي ديتاي تما. اذا 7 sur 6 بلس 3 sur 4. هنا كيكونوا عندنا بزاف ديال لي ميثود. كاينين دي زيلاف اللي كيديروا 7 fois 4 بلس 3 fois 6 صحيح، ولكن هنايا كاين اللي كيبان ليه 6 و 4. الا دار 6 fois 2 غتعطيه 12. لان دائما لو بيت شنو هو يكون عندنا لو دينوميناتور كومون باي طريقه ممكنه، غير هو الا درنا هادي، الا درنا مثلا 7 6 بلس 3 sur 4. اذا كنشوف شنو خاصني باش هادي تولي 12. 6 fois 2، ولا درت هنا fois 2 حتى لو نيميراتور كنديرو fois 2. هنا 4 fois 3 3 fois 3 باش كيولي عندي 12 في لو دينوميناتور. اذا هذا غتعطيني 14 sur 12 plus 9 sur 12 est égal à 23 sur 12. إذا كاين اللي لاف اللي غادي يدير هاد الطريقة أحسن من هذاك اللي غادي يدير 7 fois 4 plus 3 fois 6. لأن هو شنو هو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم 6 fois 4 est égal دونك 28. هانتوما غتشوفوا الفرق بلس 18 باش ما كيكبر العدد، باش ما كنتبرسو حتى في الحساب. الا خصني نمشي نحسب 28 بلس 18 كتعطي 30 40 46 sur 24. عندي لا سامبليفيكاسيون، كاين اللي ما كيعرفش كاع يدير لا سامبليفيكاسيون، نقسم على جوج 23 هو في الاخر لقيت لو ميم ريزولطا. ولكن الوقت اللي ضيعت هنا ماشي هو الوقت اللي ضيعت هنا دغيا كنخرج ليكسبريسيون. هذا الشيء اللي بغيتكم تعلموا، وهذا الشيء اللي كاين حتى تما. يعني اي حاجه مكتوبه راه كيكون الشرح ديالها. على ميم شوز بالنسبه لينونسي ديال ليكزارسيس 2. غير ليكزارسيس 2 الله يرضي عليكم باش تعرفوا هنا هاد لي ميثود مزيانين. دابا شنو هو الفرق؟ راه كاين اللي كيسحاب ليه كاع ما كاين الفرق. دابا كاين اللي كيسحاب ليه هادي بحال هادي، عنده هاد موا هادي زايد ناقص، يكتبها ولا ما يكتبهاش ماشي مشكل. ولكن لا، راه ملي كنقولوا هادشي كاملو هاد موا غيلصق في هاد 7 ما يتفرقش معاها. غندير نفس المراحل هنا موان 7 fois 2 6 fois 2 plus 3 fois 3 sur 4 fois 3. ما غنفرقوش عليها، غتعطيني موان 14 plus 9 sur 12. وهنا كيبداو الاخطاء. هنا لي زيرو كاين اللي كيحط موان بزاف، غيدير 14 بلس 9 غتعطيه 23 وكيدير موان 23 sur 12. لا الله يرضي عليكم، هادي موان 14 بلس 9 راه موان 14 انني كنربح كنخسر 14 وكنربح 9. واش كنخسر 23؟ لا، راني رابح 9 ماشي خاسرها، وخسرت 14. دونك شحال مشى ليا؟ مشات ليا 5. دونك غنديرو موان 5 sur 12. شفتو شحال الفرق في لي ريزولطا؟ شحال كاين غير بهاد ناقص هذا. دونك ما نحقروش. ليكسبريسيون لينونسي دو ليكزارسيس 3. ليكزارسيس 3 عاوتاني فاش كيكون واحد لو نومبر. اذا كاين دي زيليف اللي كيعرف يحسب، ولكن ملي كتعطيه ليكسبريسيون بحال هكا مثلا كيقول لك هذا راه ما فيه ماشي ان نومبر راسيونيل، يعني ما نقدرش ندير هذيك الطريقه. ولكن لا، راه نقدر هاد واحد ندير فيها 1 sur 1 ونضربها في 3 باش يولي عندي لو دينوميناتور كومون، حيت عندي 3. دونك كتعطيني موان 4 sur 3 plus 3 sur 3. Je garde le dénominateur commun et j'ajoute les numérateurs. هنا عاوتاني ما ديروش ليا موان 7 حيت كتخسر 4، تماركاو عليك 4 انت ماركيتي 3 يعني خاسر بواحد. موان 1 sur 3 موان 1 تيير. شفتوا لي زيكسبريسيون كيفاش كنتعاملوا معاهم؟ غنمشيو ليكزارسيس 4. لان هنا عاوتاني في ليكزارسيس 4 باش مزيان ما فيش غير دو نومبر، كيكونوا 3 الاعداد. حيت كاين دابا لي زيلاف اللي تعطيه بحال هادو يخرجهم
نجاوب عليهم. ملي كتعطيه ليكسبرسيون بحال هذه اللي غادي ندير في ليكزارسيس 4، هنا كيولي عنده مشكل، وغنقول لكم المشكل اللي كيوقع هنا. اذا ليكزارسيس 4 عندي a ايكال 5 sur 3 moins 7 sur 6 plus 3 sur 8. دابا كاينين دي زيلاف اش كيديروا، كيخدم بهاد الجوج مثلا، كيقول لك نحسب هاد الجوج هما الاولين. عندك الحق دير 5 فوا 6 ولا دير 5 فوا 2 اللي بغيتي. انا غندير غير باش نوريكم الخطا اللي كيكون. كاين اللي كيدير هكا، زعما يدير له دينوميناتور هادي، كيجي كيدير ايكال 30. راه ما غاديش نخليك تكمل، راه البروف من هنا كيحبس وكيقول لك خطا. علاش؟ كيقول لك انت ملي هادو هي هادي فين مشات هادي، راه عمليه مركبه هادي، ماشي هادي معزوله بوحدها ما كايناش مع ليكسبرسيون. كتقول ليه لا، راه غادي غير قلت غير زعما نحسب هادي و ابخي ندير بلس 3. لا، خاصك هنا دير بلس 3 سيغ 8. واخا ما غتحسبهاش، خاصها داخله في العمليه. الا درت 1 زائد 2 زائد 3 ماشي غنرجع للسطرون ندير 1 زائد 2 تساوي 3 عاد نزيد 3، راه غتحبس غير هنا. واش هذا صحيح؟ هادي راه كتعطينا 6 وهادي 3 راه ما متساويش، هذا راه ما صحيحش. اذا خصني ندير بلس 3 سيغ 8. هذا من جهه. ولكن لا ميور مانيير، لا ميور ميثود باش كنحسبوا هنايا هو نقلبوا على لو مولتيبل كومون اونتر 3 و 6 و 8. اذا كيبان ليا هو 24. دونك هنا خصك تكون عارف جدول الضرب مزيان. اذا عندي 6 3 بلس 8. اذا جو ملتيبلي 3، الا درنا 3 في 3 في 8 نديرو 6 فوا 4 8 فوا 3 باش كلشي يعطيني 24 في لو دينوميناتور. وكاع الا حصلتي كتمشي ها للبغويه وكدير لي ملتيبل دو 3 6 9 12 وكتبقى غادي لي ملتيبل دو 6 12 باش كتلقى اصغر مضاعف مشترك، لو بلي بتي ملتيبل كومون. هنا 3 فوا 8 حتى 5 كنديرها فوا 8، 6 فوا 4 حتى 7 فوا 4، 8 فوا 3 3 فوا 3. يكون حتى 4 نومبر ما عنديش مشكل. شكون هو لو دينوميناتور كومون؟ هو 24. 5 فوا 8 هي 40، 7 فوا 4 28، 3 فوا 3 هي 9. غير خصك تعرف هنا تحسب. انا غنجمع الارباح هما الاولين، عندي 9 و 40 هي 49 ونحيد منها 28 غتبقى ليا 21 سور 24. هنا نقلب على لا سامبليفيكاسيون. واش نقدر نقسم على جوج؟ لا. نقسم على 3 ممكن، لان الا جمعنا لي شيفر جوج و 1 كتعطيني 3، 2 و 4 كتعطيني 6، و 3 و 6 بالمضاعفات ديال 3 يعني من الملتيبل ديال 3. دونك 21 هي 7 فوا 3 كندير لا ديكومبوزيسيون، 24 هي 3 فوا 8. جو سامبليفي باغ 3 دونك il nous reste 7 sur 8. هذه هي لا سامبليفيكاسيون. اذا كاين لي ديتاي تما كلشي مكتوب. لا ميم شوز بالنسبه ليكسبرسيون بي. اذا بي باش مختلفه على ا، بي راه محطوطين لي لومب بحال ا. نتوما شوفوا شنو تبدل. صراحه هاد لي ميثود اي تكنيك اللي عنده المانيوال وركز معاهم غادي يعلموك مزيان كيفاش تخدم مع لي زيكزارسيس. دابا ها ليكسبرسيون بي كاين اللي غايقول لك راه ما تبدل فيها والو. شنو داروا؟ زادوا لي بارونتيز هنايا. هاد لي بارونتيز هادو واش في نظركم ماشي شي حاجه؟ لان هاد الموان ولا كيحكم على هادشي كاملو. بعد ما كان موان غير ديال 7 sur 6 ولا ديال 7 ولا ديال 3. اذا شنو غادي ندير؟ جو كالكول سو كي اونتر لي بارونتيز، ولا انا غنفضل نحيد لي بارونتيز هما الاولين. الا حيدنا لي بارونتيز غتولي عندنا موان 7 sur 6. الا كانوا لي بارونتيز افونسين بموان اون شونج لي سين، 7 كتولي موان 7 و 3 كتولي موان 3. شفتوا دابا الفرق؟ واش هادي ولات بحال ا؟ لا. ما غاديش نعاود لي ميم لي زيتاب حيت لقينا 24. دونك اللي كاين الفرق غير في ناقص. اذا 5 فوا 8 عطاتنا 40، 7 فوا 4 عطاتنا 28 وهنا 9. غير المشكل دابا فين كاين؟ ما بقيتش رابح 9 وليت خاسرها. اذا دابا خسرت 28 وخسرت 9. يعني شحال خسرت؟
خسرت 37. 37 وربحت 40 يعني شحال كيبقى ليا 3 sur 24. شوفوا شحال تبدل في لو ريزولطا. اذا غندير 24 هي 8 fois 3. Je simplifie par 3. Elle ne reste 1 sur 8 ماشي 8. دابا كاين اللي ما كيبقى ليه والو كيديرو يساوي 8. 8 كاينه في لو دينوميناتور، لو نيميراتور كاين 1. ملي كنختزل بكلشي راه كيبقى ليا 1. غنمشي لاباج 38 وغنبدا بليكزارسيس 1. اذا ليكزارسيس 1 calculer de deux façons les sommes suivantes en utilisant l'écriture décimale et l'écriture fractionnelle يعني باستعمال الكسور او لا باستعمال الاعداد العشريه. هنا اذا مزيان نديرو بزاف ديال لي ميثود باش ديك الساعه كنشوفو حنا شكون اللي مزيان ونبقاو نستعملوها، ولكن راه ما كيكونوش صالحين دائما. اذا مثلا عندي 5 sur 10 بلس 7 sur 10، وديما ملي كنقسم شي عدد على 10 ولا 100 ولا 1000 كيكون ساهل حيت ما كنمشيش ندير لا ديفيزيون. 5 sur 10 كنحط غير 5 وندير 0.5. الا كان على 100 كندير 5 0. مثلا الا بغيت نقسم 5 sur 100 عندي 2 0 خص يكون عندي 2 شيفر ابري لا فيرغول. كاينه 5 الا ما بقاوش لي نومبر كنكمل بزيرو هي 0.05. كان 1000 على 1000 كندير 0.005 3 شيفر ابري لا فيرغول. اذا سامبل 7 sur 10 هي 0.7. 0.5 plus 0.7 هي 1.2. ديك الساعه بغيت نردها عاوتاني سو فورم ديال فراكسيون كنضرب في 10 لو نيميراتور اي لو دينوميناتور هي 12 sur 10. هادي ليكريتور ديسيمال. الا بغينا نستعملو ليكريتور فراكسيونير غادي نديرو 1 ايكال غنعاود نكتب 5 sur 10 بلس 7 sur 10. اذا انا لو دينوميناتور كومون هو 10 كنديرو 5 بلس 7 ايكال 12 sur 10. اذا لو انهم ما اختاروش ما قالوش لينا دو ميثود كنا نختارو هاد لا ميثود اللي هي سامبل بلا ما نمشي نحسب وفي الاخر كيخرج ليا 12 sur 10. هادي عاوتاني يقدر ما يكونش عندنا لو دينوميناتور كومون بحال سي لان بي بحال ا. سي 5 sur 10 بلس 58 sur 100. اذا هنا الا درنا ليكريتور فراكسيونير 5 sur 10 هي 0.5. 58 sur 100 اذا خص يكونوا دو شيفر ابري لا فيرغول حيت عندي دو زيرو واحد جوج كندير 0.58 دونك ايكال 1.08 حيت انا عاوتاني في الحساب راه كاين اللي خاف يغلط يمشي يدير العمليه. الا بغينا نديروها سو فورم دين فراكسيون غتعطينا 108 sur 100 ونزيدو نختازلو يعني ما كنحملش نخلي لا فراكسيون بلا لا سامبليفيكاسيون. الا قسمنا 108 دونك غتعطينا 54 sur 50 نزيدو نختازلو غتعطينا 27 sur 25 وهنا كنحبسو. اذا هذه هي لا فراكسيون. الا درناها بلي فراكسيون 5 sur 10 بلس 58 sur 100. اذا هنا نضرب 10 فوا 10 باش تولي 100 باش يولي عندي لو دينوميناتور كومون وحتى 5 كنديروها فوا 10 50 بلس 58 sur 100. On garde le dénominateur commun qui est 100 donc 50 plus 58 égale à 108 sur 100. وكندير لا ميم نفس لي زيتاب كتعطينا 27 sur 25. عاوتاني لو انا طلبوا منا نختاروا حنا لا ميثود دائما كنحاولوا نتجنبوا لا فيرغول لان كنغلطوا فيها ونخدموا بهاد لا ميثود هادي. اذا هنا غنسالي ليكزارسيس لان الاخرين غتخدموا بنفس الطريقه. غنمشي ليكزارسيس 2. ليكزارسيس 2 فيه لو دينوميناتور كومون اذا حتى هو غير كنجمعو. نمشي ليكزارسيس 3 هو اللي عيني على داك ليكزارسيس 3 لان فيه لا فيرغول. اذا دائما في لاباج 38 ليكزارسيس 3 اذا لي نومبر اللي كيكون فيهم لا فيرغول. باغ اكزومبل الى عندنا هذيك سي كيفاش كنتعاملوا هكا عندي
0,4 sur 1,5 plus 0,6 sur 1,5. إذا هنا عندي لو دينوميناتور كومون هو 1,5. 0,4 بلس 0,6 هي 1. كاين اللي كيدير 0,10. لا، راه 6 زائد 4 صفر، كتحتفظ بواحد كيمشي للجهه الاخرى هي 1. 1 سور 1,5 كنديرو فوا 10 باش توحيدو لا فيرغول. اذا هادشي اللي بغيت نعلمكم، نضربو في 10 هنا وهنا في 10 باش متبقاش عندنا لا فيرغول ونختازلو. اذا 10 هي 5 فوا 2. ديما الاعداد اللي كيساليو بصفر و 5 كيتقسموا على 5. 15 هي 5 فوا 3. دونك اون سامبليفي باغ 5 كتبقى لنا 2 سور 3. دونك 2 تيير. هذا هو لو نومبر اللي كيبقى لنا. الا مشينا لا كيسيون بي سي دي او، غنمشي ندير او. اذا نفس الطريقه 7 سور 0,6 بلس 5 سور 0,6. هنا عندنا لو دينوميناتور كومون هو 0,6. 7 بلس 5 égale à 12 sur 0,6. نفس الطريقة عاوتاني. دونك on multiplie 12 par 10. 0,6 هي 6. نضربو في 10 10. نقدروا نقسمو على جوج يعني اللي طاحت ليه البال. اذا هنايا الا كاع معرفتش نختاز البسيس نقدر ندير 120. 120 هي نقسمها شويه بشويه. 60 فوا 2 sur 3 فوا 2. 60 عاوتاني هي 20 فوا 3 sur 3 فوا 1. on simplifie par 3. donc il nous reste 20. كتعطينا 20. هادشي كامل وفي الاخر عطانا 20. غنمشي ليكزارسيس 4. L'exercice 4, donc تما كاينه واحد لا remarque dans les exercices 4 et 5. il dit à 10 effectue les additions et donner le résultat sous la forme d'une fraction irréductible ou la plus simple possible. يعني كنختازلو par défaut كنختازلو. مثلا l'exercice 4 عندي السي اللي ما فيهاش لو دينوميناتور كومون. اذا السي est égal 13 sur 5 plus 6 sur 9 est égal. اذا هنايا نقدر نلقى لو دينوميناتور كومون ولا كنديرو البابيون 13 فوا 9 بلس 6 فوا 5 sur 5 فوا 9. دونك 13 فوا 9 يعني مونطالمون ملي كنبغي نحسب هنا 13 فوا 9 كنضرب 13 في 10 هي 130 وكنحيد منها 13 كتبقى ليا 117. يعني هذا لو كالكول مونطال. 6 فوا 5 هي 30. 5 فوا 9 هي 45. اذا كنعاود لكم هاد القضيه ديال 9. اي عدد كنبغي نضربو في 9 كنضربو في 10 ونحيد منه واحد من هذوك الاعداد. اذا 117 بلس 30 هي 147 sur 45. اذا هنا ما يمكنش ليا نقسم على 2 و5. نشوفوا واش نقدروا نقسموا على 3. اذا 7 زائد 4 هي 11 زائد 1 12. اذا من المضاعفات ديال 3 يعني نقدروا نقسموا على 3 كتعطينا 3 فوا. اذا 3 فوا 49. هنا عاوتاني مونطالمون حيت كنقول انا 50 فوا 3 هي 150. اذا غنقص واحد 3. 50 هي 49 sur 15 fois 3. on simplifie par 3. donc il nous reste 49 sur 15. اذا كتبقى لنا 49 على 15. كنهز دابا 9 ونزيد ليها 4 شحال كتعطيني 13 ماشي من لي مولتيبل ديال 3 يعني ما نقدرش نقسم على 3 كنخليها هكا. دونك نتمنى انكم استفدتوا من لا فيديو ومازال غنديروا ان شاء الله دي زوتر اكزرسيس. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.